مشروع جينا الدار هو واحد من مشاريع منظمة أبعاد. منقوم بتوصيل خدمات الاستجابة والتوعية بمواضيع العنف القائم والاجتماعي بلبنان. فلسفة المشروع بتقوم على إيصال المعلومات والتوعية والدعم النفسي الاجتماعي لمناطق نائية ما بتوصل للخدمات بالضرورة. فكرة المشروع بتدور حوالين الباص، بنروح منزور مطارح بعيدة والباص بيجمع لنا الاشخاص اللي ممكن يستفيدوا من خدمات ابعاد، بجمعهم بمطرح واحد، بنعمل لهم نشاط وبنرجع بنوديهم. هذا الشيء كثير ضروري خصوصا بموضوع ازمه النقل والبنزين والمواصلات. كنا عم نعمل اليوم مسرحيه هي ضمن نوع من انواع الفنون الارتجاليه، مسرح مرتجل يلي فيها بناخذ قصص من العالم، بيكون في ممثلين مدربين كيف يعملوا هذا الشيء، بيعيدوا تمثيل هي القصص بإطار بطريقة تكون درامية وبنفس الوقت توصل فكرة معينة ما بيوصلها بس الحكي السردي، بس إنه يقول لك إياها. كل شرائح المجتمع اللبناني السوري هون. مسرح إعادة التمثيل هو أداة نحن بنستخدمها فعلياً لتساعد العالم تعبر عن قصصها وتحكي ونخلق لها مساحة آمنة لتقول اللي بمكنوناتها. فباستخدامنا لهي الأداة إجمالاً بنساعد العالم إنهم يقدروا يحكوا ويعبروا عن قصصهم، ونحن بنفس الوقت نتفاعل معها ومنعيد تمثيلها بشكل مباشر قدامهم. وهذا الشيء كمان بيخلق لهم سحر للعالم، بيشوفوا هاي الاشياء يمكن لأول مرة من منظور خارجي، مش ما بيكونوا هن منخرطين بالقصة، بيكونوا عم بيشوفوها من برا، وهذا بحد ذاته كمان شيء مميز بيكون. انبسطت لأنه حسيت إنه شغلات ما بتقدر تحكيها بالحكي، إجا حدا عملها صورة بتلفزيون كأنه قدامك، فأثرت بطريقة إنه هن إسا في عالم فيها إحساس، حست بقصتك ومثلتها. انبسطت إنه هن حسوا فيني، بس هيدا أكثر تأثير فرحني. بالنهاية هاي القصص قريبة مننا، ونحن أولاد هذا المجتمع، سواء كان البيئة اللبنانية أو البيئة السورية، لأنه نحن كمان بالفرقة في لبنانيين وفي سوريين، فنحن أولاد هاي البيئة وقريبين من القصص وبنعرفها وبتمسنا بطريقة أو بأخرى، وبالتالي بنقدر منأديها بشكل أو منعكسها بشكل صادق وصريح، لأنه عنا تجربة ففي تعاطف. بظل هالظروف منيح اللي هسه قادرين يعملوا شيء لإلنا، منيح اللي هسه قادرين يمثلونا، لأنه أكيد كل واحد فيهم في وجع. مشروع جينا الدار بباص جينا الدار بيقرب المجتمعات من بعضها، خصوصا بالمجتمعات اللاجئة أو المجتمعات المضيفة، بنعمل نشاط مشترك وبنقصر المسافات.